بتعبي ولا شبابك بيعبوا؟ حبيبي ما بنبعت السيارات، بس يكون في دور، بس يخلصوا الناس بنعبي سيارات. الموعد يعني؟ على الموعد. لا ما عم بوقف بالطابور، بس الشباب عم بيوقفوا بالطابور صراحة. بلكي مش اللواء عثمان عامل العرس. هيدي مصيبة. لا ليه؟ هيدي رشوة. بلكي لا. هيدي لا. لا لحظة لحظة، لا بلكي لا. أهل مرته قدموا لها العرس. اللي مقاومة وجايبين نسوان اضربوا يا حسونة يا علي، مش ذاكر اسامي لانه انا كنت غايب عن الوعي يعني. نحن جماعة انذبحنا عم نكفر يا سيد حسن، منك احلى من الله، يا نبيه بري منك احلى من الله. هو مستوى الوعي والانضباط والسيطرة على الأعصاب والبصيرة. احنا دمنا اصفر بس جوعانين. كان ساحة للملاهي الليلية وللسمسرات، لكن هلأ بدنا نعمل لبنان الجديد الذي ينسجم مع وجود مقاومة بلبنان.